سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ امور هانيه؟ اللي باقي ما اشتركش معايا في القناة ديالي اشترك معايا في القناه، الله يكرمكم والله يخلي لكم وليداتكم. المهم البنات، شوفوا انا دابا فين راني، في الجهة نتاع الميركادونا، فين كيكونوا كاع الفيتامينات اللي هنايا، فين كيكون دايرين l'alcool ديال الروميرو في هاد الحوايج. بغيت نوريكم واحد الحاجه، يعني تقريبا راه يكون بزاف منكم اللي ما عارفينهاش. البنات هذا البنات هذا راه زوين بزاف، هذا بحال ديك الكريستالمينا، يعني فاش كيكون فيك الجرح ولا هكا وليداتكم طاحوا ولا داروا شي جرحات مفتوحة ولا هذا، كتبقاي ترشيه صافي كيتبلع، اولا الغراز مثلا هكا ولا شي حاجة كترشيه، بحال ديك الكريستالمينا اللي كتباع في ال pharmacien، نفس المفعول ديالها. هذا كترشيه، شفتي، يعني كيسد لك هذيك الجرحه، وحتى الا كانوا عندك هكا الغراز ولا دغيا كيبسوا، كيساعد باش كيبس هذوك الغراز، دغيا كيبسوا ودغيا يعني كتهناي من هذيك الجرحه. المهم البنات، هذا راه كاين في الميركادونا، كاع اللوازم البنات يعني راهم كاينين هنايا. بالنسبة لهادو دوك الفاصمات هكذا الصغار البيضين بحال هكا، حتى هما راهم كاينين هنايا في ميركادونا. البنات راه كاين كلشي هنايا، كلشي راه كاين. بالنسبة للبنات تاني، الا كان مثلا شي طيحه ولا طاحوا الوليد ديالكم، هذا ديما يكون عندكم في ال sac ديالكم، هذا يكون عندكم في ال sac ديالكم. كيطيحوا الوليدات هكا كيتبوقوا ولا شي حاجه، كديروه لهم، يعني كصافي كتمشي صافي كيتحيد عليه، تحيد ديك البليصه، ما كتبقاش هكا منفوخه، ما كتبقاش، فهمتوا؟ هذا البنات ديما يكون عندكم في ال sac ديالكم، شفتوا؟ بالنسبة لهذا البلسم راكم عرفتوها البنات، هذا بالنسبة اللي كيوجعوه مثلا العظام ديالو اولا الكتيفات ديالو ولا ظهرك ولا، كتماسيه صراحة كيحيد لك الوجع بسرعه. بالنسبة للبنات، هذا l'alcool ديال روميرو البنات، هذا كيصلح دقه بطلة الوجع ديال الركابي. البنات اللي اشكالكم شي واحد من الوجع ديال الركابي ولا، نصحوه بهذا l'alcool هذا ديال الروميرو. هذا l'alcool هذا مع الروميرو كيساعد باش كيحيد داك الحريق من الركابي. الناس اللي كيقول لك راه فينا الروماتيزم بناس، هذا هو البنات اللي غادي يصلح لهم، هذا l'alcool ديال الروميرو، هذا هو هذا اللي غادي يصلح لهم.